هسه شنو اللي اكلته انت؟ بوريس. شنو اللي حسيت الطعم مالته؟ ما طعم عادي، ما في شيء. زين، ما تخاف انه بعض الحيوانات سامة تكون بها مواد ضارة؟ لا، ما اخاف. يعني اي حيوان تاكله؟ إيه. زين، قبل قليل من جينا بالسيارة جبناك من مكان عملك، ذكرت انه انت حتى الحية تاكلها، بس يقول لان ما موجودة هسه ما متوفرة. موجودة، إيه. زين، واذا موجودة كانت؟ اكلها. وشيء طبيعي جدا. إيه. زين، شفنا مرتضى انه اكل لنا الابو بريص. خلي بعد شنو اللي عندك تاكل لنا اياه؟ شنو اللي عندك؟ انطيه اياه، اخذه. طيب، راح نشوف مرتضى بس شوية. انا ما اشتهي، انا متغدي، شكرا. زين، بس انت براحتك، شو تريد تسوي سوي. شنو عدله هي؟ خليها إيه، بالله على ايدي. عدلة. عدله، هاي عدله، خذها، الف عافية، اخذها. زين. يلا. توكل، تفضل، لا تستحي معود. بسم الله. قرب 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 عليه. يلا لا. طبعا يا أنت مستمتع، يعني هو جدا مستمتع يعني، ويطلع صوت كانه ما فد شيء، كعك بالجزر ياكل. زين، خلي نبقى ويا مرتضى، خلي نشوفه بلكت يعني يمكن لقينا فد شيء ثاني ياكل لنا اياه مرتضى. انا قلت مصطفى مو؟ يلا مرتضى. بس حقيقة يعني اريد بعد ما اكمل من مرتضى اريد اروح لمختصين، اريد اسال، اريد اعرف انه هذا فعلا يؤثر بالحالة الصحية، راح يقوي هذه الحالة الصحية مثل ما قال انه عادي اي حيوان سواء كان حيوان سام او حشرة سامة او اي شيء هو يتناول، وما شاء الله بعده يتناول بالموضوع. شنو اللي الطعم يختلف؟ ما يختلف. ما يختلف، نفس الشكل. هذا بس يقروض شوية. زين ماشي، ذاك ما يقرب. إيه. منو اللي احسن طعم انت عندك؟ ابو بريص. ابو بريص اطيب؟ زين، يمكن يقولون عنه سام او شيء. لا. عادي. عادي. باي وقت تاكله. لا، وقت. زين، هسه تدري شنو المحتاجه؟ بعد ها؟ قطيه سفن. زين، نجيب لك قطيه سفن. انت قبل شوية قلت انا خطبت كم مرة؟ 3 مرات ما خطبت. إيه. طبعا ما يعطوك. اكلها. ها؟ اكلها. زين، ينطوك المرة وثاني يوم يردون يجيبون الريوق يلقون ماكو. بس الرجلين. بس الرجلين. زين، وبتقعد الصبح مدخوم تريد سفن. إيه. زين، نستمر ويا مرتضى، راح نتمشى وياه ونشوف شلون يقضي وقته هنا داخل البيت، وايضا نلتقي مع اقاربه اللي يوضحون لنا، انه شلون يمارس حياته، مرتضى، وشلون قضى على الحيوانات والحشرات بشكل تام. ننتقل لكاظم. كاظم، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. طبعا أهلا وسهلا بكم. نعم. الشرقية ومرتضى طبعا فاجأنا. جيت مرتضى لقيته ياكل عادي، أي شيء يلقيه ياكله، فطبيعي عنده عمي لا تسمم يصير بيك فد شيء، فطبيعي مرتضى عادي أي شيء يلقيه ياكله. زين، من شو وقت يعني أنت تعرف؟ يعني من زمان. يعني من بدأ يمشي ويستوعب وبدأ تقريبا بعدي تقريبا هيك بدأ هو يعني هيك. 5-6 سنوات؟ اي، فصار رهن او تجربه وفد شيء باشر هيك مرتضى. زين. اي شيء ياكله؟ اي شيء طبيعي عنده. زين. حتى منعناه قلنا له معود قال لا هاي جرب لا، أكثر. واكو فد مسالة انه انت قبل شوية ذكرت انه ما بقى، يعني يقول ما بقى مرتاحين، شتاء صيف تريد حيوانات، حشرات، فاره، بزونه، اي شيء. إيه، زين، اي من شيء. هاي الشيء ارتاحينا من هاي الشيء، ما خلى شيء وراه، اي شيء ضوجنا فد شيء نجيب مرتضى عليه اكله. زين، ما يحتاج حارس. لا، يعني لا، الفارة لا. ما يحتاج لها بزون. لا، ما والبزون ما يحتاج. كلين هو، كلين هو، كلين هو، إيه. لا، والحلوه يقول كلها نفس الطعم عنده عادي. اي عادي عنده اي شيء تقول له هذا الشيء مسمم فد شيء، لا عادي نفس الطعم، يقول ما بي اي شيء. ما بي اي شيء. اضافه الى انه اعرف عن مرتضى انه يجازف مثلا، يشيت من فوق البيت، يصعد على النخلة يشيت، يبقى بالقاع ويجون الاصدقاء يشيتون عليه، فده عنده مسالة طبيعية. اضافه الى يعني تناول حشرات، عنده قوة خارقة. شنو هاي القوة؟ يعني انت ما تخاف تنكسر مثلا؟ ما تخاف ها؟ ما اخاف. عادية. إيه. يعني تصعد على النخلة؟ ايه، هو انا هسه كرب هاي نخلاتنا. تصعد إيه. وانت من نص النخلة هاي تشيت. ايه. بالقاع. انت ما يعجبنا شيت. ما بي حيل انزل. شلون؟ ما بي حيل. انا اكثر موسم تعبت فيه نفسيا اعتقد هذا الموسم راح هذا انتهي. الأسبوع، بس هذا الأسبوع. هذا الموسم نهايتي. احنا نرحب بالمراسل الجديد في الديوانيه علي قحطان.